يا أهل نجران، جايتكم يا أهل نجران. مرة مستانسة إني بروح النجران. أول شي حب النجران وحب لأهلها. الشي الثاني إن شاء الله مجهزت لكم أشياء تفتح النفس الأسبوع هذا بإذن الله، بإذن الله وأنا في نجران. لكن أبغى أذوق إيش اسمه، إحنا ما نسميه، أبي أذوق ركش بس إحنا ما نسميه كذا، فأبغى أذوقه إذا وصلت لكم. أبغى ركش وذ مرقة، تمام، مرقة لحم. ومرة متحمسة إني بجي النجران مرة. و I love you، I love you نجران. ما عاد إلا أصب العصبة النجرانية وأحطها على جنب. المملكة العربية.